السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معايا في يوميات إحسان. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نحضر معكم بريوش كيجي رائع، كيجي معلك من الداخل وسهل. تابعوا معايا المقادير والطريقة. بسم الله على بركة الله. كنحتاجوا الطحين على حسب الخليط، نص كاس ديال الزيت، 2 كيسان ديال الماء يكونوا دافين، معلقة كبيرة ديال خميرة الخبز، 4 المعالق كبار ديال السكر سنيده، ساشيه ديال الفاني وساشيه ديال الخماره من فئه 14 غرام، وضانون منك بالنكهه الفاني، ولا يقدر تعوضوه بحليب بودره. ديروا 3 ولا 4 المعالق ديال الحليب بودره وشويه ديال الملحه وبياض بيضه وصفار غنحتفظوا به. والطحين كما قلت لكم الطحين على حسب الخليط. البريوشه داركيز نحتاجها قرن على حسب الخليط، نص الكاس ديال الزيت، كيسانه وماء والبانين، معلقه مقورن تخمير العجين، 4 المعالق سكر سنيده ديال الساشين فاني ديال التخمير من فئه 14 غرام ديالنا دانون نكهه الفاني. يقدر يستقبل الحليب بودره 3 ولا 4 المعالق الحليب بودره. ديما كنتي سندو ملي نتقلاي اصفر دهنا البريوش حفله. قرن على حسب الخليط. كناخدو اناء كنديرو فيه جميع المكونات، الماء ودانون والسكر والخميره والزيت، كنديرو الطحين، كنزيدو الطحين شويه بشويه حتى تجمع لينا العجينه ضروري تكون شويه رطبه. المهم هاد التسيغ اللي حنا نعجن يقدر يستعجن سوفوسنو، يقدر يستعجن الماكينه. عندك جميع المكونات، المهم انت كمان دانون، الزيت، السكر، يمكن كنتي سنت تخميرت دوك كورنا ندير تكا ميكسي ميكا كيعجن العجين. المهم العجينه خصها يرطب. من بعد ما عجناها مزيان، العجينه كتكون على هذا الشكل، كتكون مرخوفه شويه. كناخذوا شي اناء كندهنوه بشويه ديال الزيت، وكنحطوا ديك العجينه في داك الاناء وكنغطيوها ببلاستيك الغذائي ونخليوها تخمر حتى المهم حتى تخمر مزيان، عاد نشكلوها. المهم العجينه تنتعجن مزيان، رديت تشكل على الشكل، دريت تشكل رطب شويه يتلصق حفاس. ردت سيكرا البانيو عاد كنطبس. المهم كان الحاجه اللي حرات النكا دهنت الزيت، عايز نتكا العجين، عرفت نتحبس البلاستيك الغذائي، حتى جايه ربع ساعه كي يخمر مزيان. ها هو من بعد ما خمر يجي على هذا الشكل. دابا غنحيد داك الهواء اللي فيه ونقطعوا دوائر صغار. المهم هاتي دا اللي يخمر راس نتحي هاد الهوايين اللي قيسيلان، عرفت نتبي الماء ديال كيس كاتي يكونوا مزينين. بعد ما قطعتهم كاملين، المهم في هذه الاثناء كنحتاجو شويه ديال النشماش مقطع وشويه ديال الزبيب مقطع حتى هو، اي حاجه عندكم. ودرت هنايا شويه ديال الشكلاط، حبوبات ديال الشكلاط في البيض وفي الكحل،
شويه ديال الفيرميسيل ديال الشكلاط فيهم كتمخلط ما بين الحليب والشكلاط الكحل. غير درت عليه كله بحتي تيكورين كيقول لك زنت تيكورين داسي تحيجي يمكن الزبيب دا يمكن المشماش يمكن الشكلاط تاع بوبيلين الشكلاط هادو اللي تيسكانين. المهم اني داروا لي الفيرميسيل اللي داروا لي لان صافي ندلك العجينه ندهن يمكن الزبده غير نطرشو الخيران نطرش يمكن كان الزبيبان المشماشات كله نخلط على نطرشات نتلوي صافي نتبع حتى الزونط المدينه تاع الركيز نسكرزود الضفيره صافي نتسمونا زود على شكل حلزونه نتقح المول. المهم كنسرحوا العجينه على شكل طولي وكندهنوها بشويه ديال الزبده وكنرشوا عليه دوك المكونات كنخلطوهم كاملين وصافي نلويوها كنقطعوها في الوسط. المهم غتشوفوا الطريقه في الصور. صافي من بعد بحال كنديروا الضفيره وكنشكلوا على شكل حلزون كنديروها في المول. انا درتهم في المول ديال كاب كيك. المول كندهنوه بالزبده وكنديروا فيه داك البريوش. الا بغيتو ديروه غير في المول في اللاطه عاديه كي كاع نحلموا ولا كاب كيك ندهن الزبده حتى ما تنتكم غير حطوها عادي.
من بعد ما شكلتهم كنخليوهم يخمروا، ومن بعد كندهنوهم بالصفار ديال البيض وشويه ديال الحليب. المهم هاد النتاج اللي غتنت كله كمار النتاج هاد خمرنت كي خمر دهن صوص فرينت قلايدي ميكيكا للحليب. صافي نسرغ فران على 200 درجه يتكادنو تحيز الدار. من بعد افلا الفران كنسخنو على 200 درجه، كنطيبوهم من التحت من بعد كنحمروهم من الفوق. ملي طابو كيجيو على هاد الشكل كيجيو محمرين، كنخليهم حتى يبردو مزيان. كندهنوهم بالكونفيتور ولا بشويه ديال العسل، وكندير لهم شويه ديال الكاوكاو مهرمش ولا اللوز مهرمش، وتزيان على حسب الرغبه. هاد انت ديال العنوان درت كانت الشكله درت دهنت كونفيتور ولا تمنت ورزنت كامل اللوز ولا كاوكاو مهرمش. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، كنتمنى يعجبكم هذا البريوش، نتمنى تحضروه لوليداتكم. كيجيو رائعين، كيجيو معلكين من الداخل. اللي مازال ما مشارك في القناه يشارك ويفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنشكركم بزاف على التعليقات ديالكم، وما تنساونيش من اللايكات. كنشكركم بزاف. نتمنى يكون يعجب الفيديو نغسل، نتمنى يكون يعجب البريوشات، نتمنى تجربهم. هادي تاش كيفول كادي تاش يعلق حوغنس. كنت شكرا بزاف. بالصحه والراحه، الى اللقاء، الى فيديو جديد ان شاء الله.